بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد. كتير من الخيول النهاردة بيطلق عليهم لقب أسطورة، لدرجة إن اللقب بدأ يفقد بريقه. لكن مع بطل فيديو النهاردة الوضع مختلف، فهو من أحق وأقدر الخيول بلقب أسطورة، لأنه ببساطة بناته الأفراس كانوا السبب في شهرة خط الإنتاج والتربية البولندي الحديث، وأبناء الفحول لهم تأثير دائم على الإنتاج في جميع أنحاء العالم. هو ابن أساطير وحفيد أساطير، ومن نسل الأسطورة كحيلان حيفي المستورد من صحراء شبه الجزيرة العربية إلى بولندا. هو بطل كتير من الحكايات والقصص والذكريات. هو صاحب البصمة الأكبر في تاريخ التربية البولندية الحديثة. أبناؤه وبناته وأحفاده ما زال لهم تأثيرهم في جميع أنحاء العالم. بطلنا في فيديو النهاردة هو الفحل الأسطورة مونوجرام. قبل ما نبدأ ما تنسوش اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتنا، ولايك للفيديو علشان نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اتولد الأسطورة مونوجرام في عام 1985 في مزرعة باترسون في الولايات المتحدة من الأب البطل نيجاتراز ابن الأسطورة باسك من الفرس البطلة نيجوتكا، والأم هي فرس السباق الأسطورة مونوجراما بنت الفحل البطل نيبل من الفرس البطلة مينوبوليا. يعني نسبوا ميكس قوي من الخط الروسي والبولندي، والرسن كحيلان مرادي. مونوجرام غير تاريخ الإنتاج والتربية البولندية الحديثة، وكان تأثيره كبير لدرجة إنه في سنوات معدودة قدر يتخطى أساطير سبقوه في برامج الإنتاج البولندية زي بلس وبندوس وأوكاليبتوس اللي تركوا أمهات رائعين. ولكن مونوجرام كان مختلف، وكان صاحب تأثير وبصمة أكبر من خلال إنتاج العديد من الأفراس والفحول المؤثرة في برامج التربية في بولندا وعلى مستوى العالم. نسب مونوجرام ميكس من الخط البولندي والروسي، وبيحمل دماء من مزرعة كرابت زي ما بيحمل جزء من الدماء الفرنسية من خلال الفحل كان. في عهد مونوجرام البعض قالوا إن المرابط البولندية تخلت عن التربية البولندية القديمة، ولكن مونوجرام أعاد تقديم دماء الأسطورة باسك الرائعة اللي فقدت في بولندا بعد تصديره في سن صغير للولايات المتحدة، وأصبح الأسطورة الأفضل في عهده. من الصعب تخيل برامج التربية البولندية الحديثة بدون مونوجرام، مع ذرية هي اللي جلبت الشهرة لبرامج التربية وحققت أرقام قياسية في المزادات والعروض، وده خلق ميراث كبير لمونوجرام في جميع أنحاء العالم. إجناسي جاروفسكي هو اللي شاف مونوجرام في العرض لما تم اختياره في التوب 10 في بطولة سكوتسديل والتوب 10 في بطولة الولايات المتحدة، وكان عمره 3 سنوات وقتها. وكانت أيضا موجودة إيزابيلا باوليك مفتشة قسم الإنتاج والتربية في وزارة الزراعة البولندية. وقتها شعروا بفرحة وسعادة غمرتهم، لأن الفحل من وقت دخوله للعرض امتلكهم وسحرهم بجسمه المتناسق القوي وحركته العظيمة. رغم ان الامريكان مش بيقدروا الحركة الأنيقة في الخيل، إلا ان دخوله الملكي سحرهم، وقرروا ان الفحل ده لازم يدخل بولندا. ونسبه كمان كان بالنسبة لهم هو الهدف اللي بيسعوا وراه لتعويض الدماء اللي فقدوها في برامج التربية البولندية. وواجهوا صعوبة كبيرة في الموضوع ده، لأن مالكي مونوجرام عيلة بيشوب وقتها كانوا رافضين حتى الاجتماع للنقاش في الموضوع ده، لأنهم بعد ما اشتروا مونوجرام وهو مهر في عمر سنة وبدأ في المشاركة في العروض وتحقيق نتائج كويسة ارتبطوا بيه بشدة، وكانوا رافضين فكرة الانفصال عنه. وبعد فترة وصلت ل4 أو 5 سنوات قدروا إنهم يقنعوهم بعد ما كسبوا ثقتهم إنهم يستأجروا الفحل لمدة 2 عام
في موسم 1993 و 1994، وبالفعل أنتجوا منه 112 مهر كان لهم نصيب الأسد من الصفات الممتازة والجميلة اللي خلتهم قادرين يستحوذوا على البطولات والعروض البولندية لفترة طويلة. وبعدها تم استخدام مونوجرام في برامج الإنتاج عن طريق السائل المنوي المجمد لسنوات، وأنتج عدد هائل من الأمهار والمهرات، معظمهم كانوا أبطال وأصبحوا الآن أسماء معروفة عالميا، منهم الأسطورة إكستيرن والبطل جانجز والبطلة زاجروبيلا وكويستشورا، وغيرهم اللي حققوا كل البطولات البولندية وأيضا البطولات الدولية. وفي مزادات فخر بولندا حقق مونوجرام أرقام قياسية في المبيعات، وده بسبب إن الأفراس من إنتاجه أصبحت مطلوبة بشكل كبير. وباع مربط ميكالو 19 من بناته ما بين عام 2001 و 2015 بإجمالي 3,442,000 يورو، ودي بالطبع كانت أعلى المبيعات وقتها. تأثير مونوجرام أصبح ظاهرة دولية بمجرد نضوج الأمهار والمهرات المولودين في بولندا. جعل العديد من المربين الرائدين في العالم يكونوا حريصين على دمج أبنائه وبناته في برامجهم الإنتاجية، والنهاردة أصبح دم مونوجرام موجود في جميع أنحاء العالم. نفوذه أصبح قوي جدا. صحيح تأثيره في الولايات المتحدة قبل رحيله لبولندا كان مش مؤثر بشكل كبير، ولكن مع رجوعه ورجوع نسله للولايات المتحدة أصبح مؤثر بشكل مختلف، وبسبب تأثيره اللي تركه في بولندا نصب لنفسه نصب تذكاري هناك. أما عن إنجازاته في بطولات وعروض الجمال فهي كالآتي: المهر الاحتياطي في بطولة الولايات المتحدة سنة 1988، البطل الإقليمي للفحول سنة 1989، البطل الإقليمي للفحول سنة 1990، من أفضل 10 فحول في بطولة الولايات المتحدة سنة 1990، من أفضل 10 فحول في بطولة الولايات المتحدة سنة 1992. ومن أهم إنتاجاته الفرس مونشيري، والفحل كونسنسس، والفرس إكسيلا، والفحل الأسطورة إكستيرن، والفرس اسكالوبكا، والفرس إتنتا، والفحل البطل جانجس، والفحل البطل كورديلاس، والفرس كريستينا، والفحل بريمير، وبطلة العالم الفرس زاجروبيلا، والفحل البطل ديبويك، والفرس إكزونيرا، والفرس البطلة إلاندرا، والفرس إمفاتيك، والفرس البطلة إيموكجا، والفحل البطل إمبرس، والفرس الأسطورة كويستشورا، والفرس مارتينيكا، والفرس نينا، والفرس البطلة فالادا، والفرس بالميرا، والفرس بوريتا، والفرس استانسيا، والفرس البطلة جرانادا، والفرس البطلة إزبادريلا، والفرس البطلة إيمونا، والفحل كوجانت، والفحل البطل فرناندو، والفحل البطل بون فيفانت، والفحل هيروغرام، والفرس موناليزيانا، والفحل مونتراز، وكتير غيرهم أبطال وبطلات رائعين من نسل الأسطورة مونوجرام. وفي شهر يناير عام 2019 نفق الأسطورة مونوجرام عن عمر 34 سنة كانت مليئة بالتاريخ،
ترك فيها ميراث عظيم من الفحول والأفراس اللي أصبحوا هم أيضا أساطير خالدة في عالم الحصان العربي، على نهج أبوهم صاحب العطاء الأكبر والأفضل في تاريخ الخيل العربي الأصيل الحديث في بولندا، وأيضا صاحب التاريخ والميراث العظيم في تاريخ سلالة الخيل العربي الأصيل على الإطلاق. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. استنونا فيديو جديد مع سلسلة فيديوهات الخيول العربية. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك للفيديو، وشكرا للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.